شاف شنو هو الفرق ما بين كريم ديال المطبخ والكريم الطاريه ديال الحلويات؟ شاف واش نقدروا نستعملوا الكريم ديال المطبخ في الحلويات او العكس الكريم ديال الحلويات نستعملوها حتى هي في المطبخ؟ راه ملي تنقولوا الكريم طريه يعني واحد الكريم طريه فيها دهنيات حيوانيه، يعني بحال الحليب كامل الدسم. لهذا ديما الكريم الطبيعيه كتكون اكثر صلبه، هي اللي كنستعملوا في الحلويات. فهموا ان الكريم ديال الحلويات نقدروا نستعملوها في الطبخ الا كانت مسوسه، يعني الا ما كانش فيها السكر، لان الكريم الطريه كتكون فيها نوعين، كتكون فيها كريم حلوه وكريم يعني ما فيهاش السكر، بدون سكر. لهذا الكريم ديال الحلويات اللي بدون سكر مادام هي طبيعيه نقدروا نستعملوها يعني حتى في الطبخ. اما الكريم ديال الطبخ اللي هي حضرنا بالزيت وهي غالبا كتكون فيها 50 حتى 70% ديال الزيوت، فهي لا تستعمل للحلويات. وباش نفهموا الفرق اكثر غادي نحضروها. ناخذ 100 غرام ديال الزيت زائد 50 غرام ديال الحليب نباتي او حيواني. كنعملوا الخلاط في الاسفل تدريجيا، كنطلعوا شويه بشويه وها الكريم ديالنا موجوده. وضروري اول حاجه نعملوا الخلاط في الاسفل حتى ما نخسروش ديك الكونسيستنسي ديال الخليط. وإلا لاحظتوا ان الكريم ديال المطبخ راه كتكون شويه يعني مطلوقه كيف ما كتشوفوا معايا، اما الكريم ديال الحلويات فهي كتكون صلبه، وهذا هو الفرق. وهنا غادي نعرفوا ان الكريم طريه اللي هي ديك الكريم كامل الدسم راه كتكون اكثر صلبه، وهذا هو اللي كيخلي الحلويات ديالنا او الكريمات ديالنا يكونوا ناجحين. ولكن شنو هو الدور ديال هذا الكريم في الطبخ او في الاطباق؟ خصنا نعرفوا ان هذا الكريم هذه راه غالبا كتستعمل في الاطباق المدخنه، مثلا بحال داك السلمون اللي تيكون مدخن المذاق ديالو تيكون مجهد. اشنا هو الدور ديال هذا الكريم هذه؟ انها كتوازن داك المذاق ديال السلمون، ما كتخليهش مجهد او اي شيء هو مدخن. راه ما كنستعملوها حتى كيطيب الطبق ديالنا وكنقصوا عليها النار وكنعملوا واحد المعلقه على حسب الطبق. الا كان الكميه صغيره كنعملوا معلقه، الا كانوا لشخصين راه حنا كنعملوا جوج ديال المعلقات. ان بزاف ديال الناس اللي تيقول لك راه الطبق ديالنا اصبح كله زيت، وهذا كيف ما شفتوا راه حنا حضرناه بالزيت. لهذا بزاف والكثير ديال الناس، وانا كنشوفهم حتى على القنوات يعني القنوات الكبرى اللي كيحضروا الاكل كيستعملوا هذا الكريم هذه اللي هي اللي هي نباتيه وتيعملوها في الاول، وهذا اكبر خطا، لانه راه كون على يقين غادي يغير داك الطبق وغادي يكمل التسجيل. لان هذه الكريم هذه الى عملناها من الاول في النار، فاحنا النار كتخلي هذه المكونات اللي هو الزيت او الحليب اللي نباتي او حيواني كيتفرقوا. هنا ما كنشوفوش الحليب وكنشوفوا غير الزيت، لان حتى التركيبه ديال الحليب راه حتى هي كتفرق مع النار. لهذا الكريم الا بغينا نستعملوها ونطيبوا بها راه كنعملوها حتى لاخر لحظه. المهم الدرس طويل غادي نقسموه باش كل مره نتكلموا عليه، وبسلام عليكم.